شوفوا لا، اذا بتضل تسمع حكي بدي اخرى عليك. ياي. شو مالك حمالة؟ انا مش قادر افهم. غيران مني لان اغاني ترند مو؟ لا يا حبيبي هدينا يا محمد رمضان، حتى انا اغاني ترند. فوت وشوف غنية انفي صار عليها 40 مليون. غنية يا ليل ويا عين عليها 250 مليون. انا بامكاني اشتري مشاهدات بس ما بدي. لك مين عم يشتري يا خرا؟ بس خراي عليك وعليه وعلى المشاهدات انت وياه. الحق عليكم، الحق على عم ببز اولاده يشوفكم. هاي المشاهدات كلهم كبار. لك كل خربا، امشي خلينا نحلها لشوف، امشوا معي. مش قادر، عندي تسجيل غنية. هديك النهار غنيت انفي، هالمرة حتغني رجلي؟ لا هالمرة حيغني فلقتي. انت كل خرا، امشوا معي. ايه كل خرا انت. ومشان شو انت وياه عم تعلى اصواتكم على ال social media انت وياه ولا حمار؟ عم بتخانقوا مين الناجح اكثر. والله عال، عشنا وشفنا اثنين ما نضف كلسونة عم يتخانقوا على مشاهدات واكل خرا، واحد بغني صبارة والثاني بغني انفي. قد شوي هلا بيزعلوا الحمادات. كل خرا. بعدين انت ايما بدك تشد حنكك ولك؟ لسه حمادات وحبوا خرا. الحكي الي؟ ايه الك. انت الحصان اللي وديت عليه، ما عاد فيكم تسكتوا انت وياه. هلا مو عاجبينكم انت وياه مشاهداتكم انت الحمار؟ انا مالي حمار، انت حمار و92 حمار. لكان ليش عم تخانقوا؟ مشان مشاهدات وسخ الدنيا؟ ولك خراي عليك وعليه. انا مش قادر افهم ليش عم تحاكيني هالحكي. حمالات الشامي هن اللي هجموا علي، بلشوا عمك الشامي وبحياتك ما بتصير الشامي وحفلاتك مدري وما عم يجوا عليها 2 و3. ايه صح، اللي عم يجوا قرايبينك حب وحنان. عم تشمت فيي يا كلب، نسيان حالك اخر غنية نزلتها؟ لك يا عم ليش كلكن علي؟ ليش؟ حدا ينزل يكفي مشي، والله ظهري تعب، يعني انا عايش بهموم وخزان احزان فوق هيك يعني. لك تلحس رجلي ما كان يبطل هالكلام بقى. غنية الدكتور بتحذفها، ما حلو هالمحونة اللي فيها، وبتروح بتتصالح انت وياه. امرك عقيد، حب وحنان. انا برايي نالف لهم غنية وحاجة ينزلوا هالمسخاخة الرايع عم ينزلوها. لا ما في داعي، اصلا هن الاثنين اغانيهم حلوين. لك انو حلوين؟ انو لك الكلمات حلوة بس لازم يعرفوا ينطقوها شلون صح، ولازم الواحد يوجههم. انا مع فكرة انه نعمل لهم اغاني، وانا كاتب غنية رح سمعك اياها، شوف حبيتها حبيتها. طال الغياب ارجع يا عيني، يا ريتك ترجع، وين ما رجعت لفلقتني. لك تلحس. خلص يعني نحن لازم نتصالح يعني ونصير هيك حب وحنان، وبدك بنعمل عمل مشترك. لا ما في داعي، انا مش قادر اكمل غنى، انا رح اعتزل غنى ان شاء الله من بكره، ما عاد غني. لا يا لزوز، مين بدنا نتخوتوا الحمادات؟ ما بعرف، بس انا حسمت قراري وخلص ما عاد بدي غني. عندي غنية كاتبها ما بدي اياها، بعطيك اياها انت تغنيها، وهي الجزء الثاني من غنية بنزل لك النجوم. حلو، هاي الغنية كانت ضاربة، اذا حلوة والله بغنيها عادي، حب وحنان. ايه بس شو اسمها؟ اسم الغنية بنزل كلسوني. انا انزركت ما عاد احسن قايم اخرى. هبزل ايه؟ غوالي الله يسعد لي اياكم جميعا. غوال وصل لهاي النقطة معناها انت مبسوط، بقى لا تبخل علينا بال like والتعليق، الا اذا كنت من حمادات يعني او فانزات السيلاوي. يعني اذا بدك تعلق علق بس من دون ما سب، لان الزلم حيخروا عليك يعني اذا سبيت من الاخير. علق قول انه عم تطلع اكتافهم او بدك مشاهدات، ايه عادي ما بيأثر، اما مسبة اوعى، لان طبعا يعني اذا شاف المسبة بالتعليقات ما حيجي يعطيك هال 100 دولار، يقول لك شكرا دافعت عني. ونجي لموضوع اخواتي اللي بالصفحة، الله يسعد لي اياكم جميعا، عن جد شكرا لدعمكم على المقطع اللي قبله. بالمعية يعني زبطوا لنا هذا المقطع، وما تاخذون على الاطالة، بعرف اني طولت. وشكرا للجميع وبشوفكم بخير. سلام زليم.